entretiens ديالها كاملين في la maison. ديال ثلاثة ديال الامور غادي يخليوك تاخذ الرانج روفر فيلار بلا ما تفكر جوج ديال المرات. اول حاجه، موديل جديد، شهر 11 2022، يلاه تمشات غير 45 الف كيلومتر و première main. الحاجة الثانيه، les entretiens ديالها كاملين في la maison ديال الرانج، donc كتكون مطمئن ان ال kilométrage ماشي trafiqué وكتكون مطمئن ان الطوموبيل jamais accidentée. و bien sûr تقدر تمشي عند la maison وتعطيهم les informations ويعطيوك l'historique ديال هاد الطوموبيل. النقطة الثالثة هي الفخامة والنقاء اللي كاين في l'intérieur وكاين على برا. وبقاو شوفوا معايا، شوف ليا تبارك الله ال volant multifonction، شوف ليا l'état ديال les sièges، النقا كيف داير ما شاء الله. قدامك، فوق منك، un toit panoramique ouvrant، l'accoudoir باش تفطح. نعم سيدي، شوف levier تبارك الله، عندك deux écrans digitales، وحده ديال l'infodivertissement والثانية ديال climatisation، وهنا un cockpit digital وها ال kilométrage يلاه 45000. شوف غير ال garniture ديال البيبان كيف دايره. مهتم او مهتمه، ها النمرة ديال التليفون وتحياتي لكم.